المقطع اللي تشوفوا فيه ماذا بينا الناس الكل نشروه والناس الكل نساهموا في نشره باش ناخذوا الحسنات، واللي ما شافوهوش يشوفوا. شفت انت وانا ما قدرناش نعملوا حتى شيء لغزة، تقدر بال partage وبالنشر تساهم باش يدخل الحليب ويدخل الغاز وتدخل الماكلة ويشربك الصغير اللي يبكي وتاكلك المراة ضعيفة وياكلك الراجل الكبير. العالم الكل تحرك لغزة على البحر حتى يفتحوا المعبر. اي نعم، العالم الكل تحرك، وهذه فرصة لينا الكل باش الناس الكل نتحركوا والناس الكل نرجعوا الى الله. اي نعم، اليوم ترجع الى الله وتصلح علاقتك مع ربي سبحانه وتعالى في المكان اللي انت فيه، واي امراة واي راجل في المكان اللي هو فيه اليوم يبدا صفحة جديدة مع ربي ويرجع لربي سبحانه وتعالى حتى ربي ينصرنا ويفك الاسر على اخواتنا وبياتنا ووليداتنا كالصغار اللي يبكيوا اللي ما عندهمش لقمة. انت اليوم تساهم فيهم بتوبتك الى الله حتى هم يفرحوا وينعموا بالحياة كيف ناعم بها انت، وياكلوا ويشربوا وياخذوا نعمه الامن، لان بلادنا هذه وهذه ارضنا الناس الكل. ساهم، ما تنساش الدال على الخير كفاعله.